يا أهلا فيكن. اليوم جايبتلكن خبز الجبنة الإسفنجي اللي بيطير العقل، طراوة مو طبيعية وبيدوب بالتم بشكل بيخلي الكل يسأل عن سره. معقول يكون بدون عجن؟ ايه والله، خطوة بخطوة رح نمشي سوا لحتى يطلع معكم نفس الهشاشة ونفس اللون. قبل ما نبلش خبروني من وين عم بتتابعوني، هل بتحبوا هيك وصفات سريعة وناعمة؟ حضروا حالكم لريحة بتعبي البيت كلها والنتيجة بتفتح النفس. بزبدية كبيرة بنحط كوب من الحليب الدافي، لازم يكون دافي مو سخن لحتى يساعد الخميرة تشتغل. هلا بنضيف ملعقة كبيرة خميرة فورية، ملعقة كبيرة سكر، منكمل ومنضيف 3 ملاعق كبار من زيت الزيتون، ملعقة كبيرة مليانة لبن زبادي أو يوغورت، بياض بيضة واحدة، والصفار بنتركه لوجه الخبز، نص ملعقة صغيرة ملح. نخلط شوي ومنضيف الطحين، بدنا 3 أكواب طحين، منضيفهم شوي شوي مو كلهم مرة واحدة. وبهي المرحلة منضيف ربع ملعقة صغيرة من ال baking powder، وبنعجن بالملعقة بس، اي والله بالملعقة لأن العجينة ما بدها شغل كتير. منحط شوية زيت على الوجه ومنلم العجينة ومنغطيها ومنتركها ترتاح تقريبا ساعة بمكان دافي لحتى تختمر وترتاح. العجينة ناعمة وطرية مثل ما نكون شايفين، ممكن نستخدمها لأي مخبوزات. وهلا بعد ما ارتاحت العجينة واختمرت منرش شوية طحين على الطاولة ومنمد العجينة بشكل دائري أو ممكن مستطيل حسب حجم الصينية، ومنحطها بصينية والصينية فيها ورق الزبدة، وبالسكينة منحدد خطوط مثلثات مثل ما واضح، مو تقطيع كامل بس خطوط لحتى يدخل فيه الجبنة، ومنرفع الأطراف بأصابعنا مثل ما واضح عليكم لحتى يعطينا شكل حلو. منحط الجبنة بين الشقوق، ممكن نستخدم أي نوعية متوفرة عنا، قشقوان، موزاريلا، بيضة، كله بيمشي. وبدنا نحضر خليط التلميع. بكاسة صغيرة منحط صفار بيضة واحدة، ملعقة كبيرة حليب، رشة صغيرة قهوة سريعة الذوبان، نخفق شوي وبندهن وجه العجينة ومنرش سمسم وحبة البركة، منغطيها وبنتركها 10 دقائق بس لحتى تختمر وتصير خفيفة وتكون جاهزة لحتى تدخل الفرن. بالنسبة للفرن، الفرن محمي مسبقا على حرارة 180 درجة مئوية. بنحط الصينية بالرف الوسط، النار من تحت أول 20 دقيقة، ولما تستوي من تحت بنرفعها لفوق لتاخد لون الذهبي. والصينية طلعت من الفرن بنغطيها بفوطة المطبخ لمدة 5 دقائق بس. هاي الخطوة بتحبس البخار وبتخلي الخبزة تصير طرية. شوفوا ما ألذها، طرية وإسفنجية وريحتها بتفتح النفس. قدموها مع شاي أو حليب. وإذا جربتوها اكتبوا لي كيف طلعت معكم، ويا ريت ما تنسوا تدعموا الفيديو ب like حلو منكم، وخبروني من وين عم بتتابعوني، وبإذن الله رح نعمل وصفات أحلى وأطيب. وإذا أول مرة عم بتشوفوني اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس مشان يوصلكم كل شي جديد. كوب يلي عم نستخدم بهاي الوصفة سعته 250 مليلتر. وإذا حبيتوا تجربوا الوصفة رح تلاقوا كل المكونات تحت الفيديو بصندوق الوصف. بحبكن كتير وبنلتقي بوصفة الجاية. مع السلامة، في أمان الله.